عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير ان شاء الله وعلى خير وفي صحة جيدة باذن الله تعالى. اليوم احنا غاديين خارجين انا والعائلة ديالي الصغيرة الى مرجان، نشوفوا شنو كاين في راس العام، نتقداو الشوكولا. Abonnez و laissez like. ها محمد دا شنو قال لكم؟ يلا شكرا محمد. مالك؟ لاباس؟ يلا احنا غاديين مرجان، خليكم معايا شوفوا شنو كاين في مرجان. خليك لي ليا بالي ونطير معاك بلا لالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. خليك لي ليا بالي ونطير معاك بلا لالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. وانا وبلاك انا شتاني في الرزانة، صفتك والحنانة شوف حالي انا. وانا وبلاك انا عشتني في الرزانة، صفتك والحنانة شكون حالي انا. عشتني في الرزانة شوف حالي انا. وانا وبلاك انا. عشيري هذا معايا في وقت الشدة حدايا، يستاهل كل الهدايا اللي في الكون. أفهمني حاسس بيا عرفني تايه فيا، ولا غضبتي خاف عليا وبالو مشدود. وانا ملاك انا عشتني في الرزانة، طيبة القلب والحنانة شكون بحالي انا. وانا ملاك انا عشتني في الرزانة، طيبة القلب والحنانة شكون بحالي انا. عشتني في الرزانة شوف حالي انا. وانا ملاك انا. شكون حالي انا. خليك لي ليا بالي ونطير معاك بلا لالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. خليك لي ليا بالي ونطير معاك بلا لالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. وانا وبلاك انا عشتني في الرزانة، طيبة القلب والحنانة شوف حالي انا. وانا وبلاك انا عشتني في الرزانة، طيبة القلب والحنانة شكون حالي انا. عشتني في الرزانة شوف حالي انا. وانا وبلاك انا. عشيري هذا معايا في وقت الشدة حدايا، يستاهل كل الهدايا اللي في الكون. أفهمني حاسس بيا عرفني تايه فيا، ولا غضبتي خاف عليا وبالو مشدود. وانا ملاك انا عشتني في الرزانة، طيبة القلب والحنانة شكون بحالي انا. وانا ملاك انا عشتني في الرزانة، طيبة القلب والحنانة شكون بحالي انا. عشتني في الرزانة شوف حالي. ولكن abonnez-vous. السلام عليكم البنات، احنا دابا وصلنا للدار، نوريكم المشتريات. كيف ما كتلاحظوا معايا، هذا الشوكولات Ferrero Rocher خديناها الصغيره، هذه خداها محمد، هاد les bonbons. لا. فيهم شوكولا. Snickers وشوكولا وداك مارس وهذا. بزاف تاع شوكولا. بزاف ديال الانواع فيها هنا. هاد اللعيبة خداها محمد. هنايا هاد الشوكولا الذوق ديال ملاك، خداتها، خدات هاد النوع ديال البيبيشات، راه كيليان كيعجبها. خديت هذا ديال chocolat noir praliné، عجبني، الثمن ديالو زوين، وقيله ب 59 درهم ولا 50 درهم الثمن ديالو بحال هكا. عجبني، زوين، ثمن مناسب. لقيتهم دايرين في القهوه، لان انا من عشاق القهوه، Lavazza. ارجع محمد. لقيتهم promotion 89 درهم ثلاثة. المهم هادشي اللي كاين. وخديت هذا، خداو الدراري ال céréales بالشوفان وبال acajou و les fruits، زوين. هادو خداتهم ملاك، عزيزين عليها، هادو ديال bio، ال corn flakes mix bio. mix bio. Nesquik. اييه، وهادو les truffes fantaisie، زوينين صراحه. fantaisie. fantaisie. truffes fantaisie. تيعجبوا راجلي بزاف وتيعجبوني حتى انا، خديناهم نذوقوهم. ايوا خديت انا هاد Nesquik. الشوكولا Nesquik باش نصاوب واحد ال recette ديال هذا تيراميسو. رجع محمد شوية باش نبان للناس. وما تخاف. هذا التيراميسو غادي ناخذ هاد الشوكولا كاكاو حيت ما بقاش عندي، وخديت مع هاد البيسكوي هذا اللي كيصاوبوا فيه. لا. ضروري حتى هو. لا، ماشي pain، راه هادو كنسميوهم les mouillettes، كندخلو كنديروهم في البيض. ما كنديروش في البيض. نقدروا نديروهم في البيض ولا شي كلشي. المهم هادو باش نديرو بهم تيراميسو. لا، c'est la même chose، نقدروا نديروهم في كلشي. وخديت هادو البنات ديال الماسكاربون، هذا باش غادي نحتاجو في la recette. تا هو. ماسكاربون. وخديت la crème fraîche. chantilly. هلاله هلاله هلاله. هلالات هلالاتا هلاتاتا. هاد les livres اللي ضروري الدراري تمشيو مرجان ناخذ ليهم des livres، هادو Monsieur Caboche. Non, dans la tête de Monsieur Caboche. Ah oui, dans la tête de Monsieur Caboche. Les princesses de هذا الثمن ديالو 29 درهم، ها هو le prix، 29 درهم. غنقولوا اش دخل الماكلة ديالي. ارجع معاهم. وهنايا عندنا l'image de princesse pour ملاك. هاي. المهم هادو هما المشتريات البنات اللي خديت دابا من مرجان، نتمنى تنال اعجابكم وتعجبكم. عجبوني هاد القريعات ديال الشامبانيا. يلا. بحال تاع ال champagne، champagne. يلا، سنة سعيدة عليكم كاملين، وباش ما تمنيتو حسن نصايب لكم هاد la recette ديال تيراميسو ان شاء الله. خليكم معنا ان شاء الله نصوبوا la recette. ما تزابيوش. وما تزابيوش. يلا، الى بالنسبة للمقادير البنات اللي غنحتاجو في هاد التيراميسو، مقادير سهلة ومبسطه بدون تعقيدات. غنحتاجو الجبنة ديال ماسكاربون، غنحتاجو لهاد البسكوي اللي هو اساسي في التحضير، غادي نحتاجو القهيوه ها هي، غنحتاجو ال chocolat poudre للتزيين، وغادي نحتاجو la crème fraîche هلاله ولا هالتا ولا اي كريم تكون sucrée من الافضل. المهم هادشي اللي كاين. وغادي نحتاجو العجان ولا هذاك الطراب الكهربائي باش غادي نطربو. اول حاجة غادي نطربو la crème ديالنا حتى تطلع مزيان. هانتوما معايا. اول حاجة البنات كنديرو هاد la crème ديالنا كيف ما كتلاحظوا معايا. غادي نديرها في الاناء اللي غنطرب فيه كما كتشوفوا. بسم الله، ها هي la crème، بسم الله. نطربوا la crème ديالنا كامله. انا استعملت تقريبا هذا لتر تقريبا، 1 litre ديال هاد la crème. غنديرها دابا نخفقها مزيان في العجان ولا في الطراب الكهربائي حتى تطلع ليا. دابا البنات، كما كتشوفوا طلعنا la crème على هذا الشكل في الطراب. دابا غنضيف ليها الجبنة ديال ماسكاربون، 200 غرام، 200 غرام ديال الجبنة ديال ماسكاربون غادي نضيفها. نضيف 200 غرام كاملة ونعاود نطرب شويه، يعني نطربها بواحد السرعة اللي هي شوية حتى تماسك لينا مع بعضياتها عاوتاني، ونشوفوا النتيجة كي غادي تكون معكم. البنات، كيف ما كتشوفوا ملي كطلع لينا la crème ديالنا تولي على هذا الشكل، ها هي دابا واجدة راها خير. دابا موجودة la crème ديالنا على هذا الشكل. دابا غادي نمروا للبسكوي. كيف ما كتلاحظوا هنا عندي القهوة اللي انا حضرتها معكم من قبل، ها هي قهوه. كلكم ديروا قهوة ديال سريع الذوبان ولا ما كتشوفوا ال moule فاش غادي نستف. كيف ما كتشوفوا البنات، هنا ال moule واجد عندي، ها القهوة على هذا الشكل، ها هو القهوة ديالنا. دابا غادي نبداو نحضروا البسكويت. كما كتشوفوا غادي نغطسوا البسكويت ديالنا في الكافي ونحطوه على هذا الشكل، نغطسوه ونحطوه حتى نكملوا الدورة ديالنا. نحطوها البنات على هاد الجهة اللي هي ملسه. ماسكاربون البنات كيتواسى في البرد، كيجي رائع زوين خصوصا مع هذا البرد هذا. نكملوا التستاف ديالنا. البنات سمحوا لينا على الضجيج، حسب الوليدات. هما البنات حاولوا نستفوهم مزيان. يجيو مقادين مع ال moule. غادي نكمل انا نكمل الدورة ديالي كيف ما كتلاحظوا، غادي نكمل الدورة مزيان. بحال دابا اللي محتاجه غير النص ندير ليها النص، اللي محتاجه بسكوي واحد ندير ليها واحد. وما نساوش الفوق ديال ال moule حتى هو نديرو ليه البسكوي، نمشيو معاه كامل. بهذا الشكل نتمنى يكون واضح معكم في الصورة. كيف ما كتشوفوا معايا قديت دابا مزيان ال biscuit comme il faut. دابا غنضيف la crème فوق منه مباشرة. ندير واحد الطبقة لا باس بها من la crème بهذا الشكل. دابا من بعد نكملوا طبقه اخرى من البسكويت ديالنا، نديروا طبقه اخرى، نديروا ضروري كافي بهذا الشكل. نحاولوا نديروا الطبقة كاملة البسكوي. كيف ما كتشوفوا البنات كنحاول انني نعمر نخلي حتى شي بليصه خاوية كيف ما كتلاحظوا. دابا غادي ندير الطبقة الثانية. من بعد البنات ملي كنديروا الطبقة الاخرى ديال la crème كنبيتو في الثلاجة، ضروري يبات في الثلاجة ليلة كاملة، نغطيوه بالسلوفان وندخلوه الثلاجة عاد باش نزينوه بالكاكاو. المهم غادي نخليوه يبات في الثلاجة ونشوفوا النتيجة النهائية ولا الشكل النهائي. Maximum واحد 4 ديال السوايع يكون في الثلاجة. المهم هادشي اللي كاين البنات، تنتلاقاو من بعد في التزيين. من بعد ما كنديروها كتجمد نهائيا، كتشد في راسها مزيان ليلة كاملة. دابا غادي نمروا باش نحلو هاد الكعك ديالنا، نحلو هاد حنا دابا حلينا الحلوة ديالنا ها هي على هاد الشكل. ها هو المنظر ديالها الرائع كيكون على هاد الشكل. ها هي دابا غادي نمروا للتزيين ديالها. التيراميسو ديالنا نمروا للتزيين ديالو. كنحتاجو هاد ال chocolat poudre، ها هو نديرو كامل نغطيوها بالشوكولا. ريحته زوين على الشكل. مالك اللي شاده ليا الكاميرا، مالك قاد الكاميرا مزيان. انا ها هو لا شفتو صباعي، راه انا اللي كنصور ماشي cameraman professionnel. المهم البنات غادي نزينها بهاد les truffes ديالنا، les truffes ديالنا نزين بيهم. كيبقى تزيين على حسب الذوق. المهم مع الشوكولا اختاريت ان الكافي ندير لهم les truffes. التزيين تبقى على الموجود، على حسب الموجود وعلى حسب الاستطاعة. المهم هادشي اللي كاين البنات. انا زينت بهاد les truffes وهذا هو التيراميسو ديالنا يكون على هاد الشكل. صافي ها هو دابا موجود. نتمنى ينال اعجابكم ويعجبكم، وسنة سعيدة عليكم، بالصحة والسلامة، وباش ما تمنيتو طول العمر ان شاء الله. خليتكم على خير، مع السلامة.